بالنسبة لما يتعلق بالسحر ديال لافاطنه، كما كتشوفوا هاد الجلدة هادي راها معروفه، كيخدموا بها بزاف ديال السحاره. وهادشي هذا لقيناه الثوب، ما عرفتش شي حاجة ديال اللبسه ديالها، وداروه في هذا وسط الفكرون، الفكرون حي حيت باقي فيه داكشي ديالو. لقينا فيه هاد الصورة هادي ديال لافاطنه كتقول بلي انها تخدات ليها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم المعالج ايوب الصابور. كما كاين بعض الناس اللي كيعرفوني وكاين بعض منهم اللي ما كيعرفونيش. المهم الا جاب الله بغاو يتعرفوا عليا، راه باين ايوب الصابور هو الاسم تاعي. مرحبا سيدي. بالنسبة للطريقة كيفاش كنتعامل انا، راهم الناس عارفين الطريقة ديال الكشف. هاد السيدة هادي كانت دوزات عندي الكشف شحال هادي، وكنت صيفط ليها audio بلي كتعاني من مشكل ديال السحر. من بعد السيدة ظهرت في فيديوهات في مواقع التواصل الاجتماعي واحد شوية، ولاو بزاف ديال الرقات وبزاف ديال المعالجين اخرين دخلوا، كاين اللي غادي خارج جايب معاه كيصور وكذا وكذا الى اخره. انا صافي ملي شفت هذوك جاو صافي قلت مزيان، بعدا شي واحد منهم غادي يعالجها. انا رجعت اللور، ما بقيتش مازال تواصلت معاها حيت كثرت الرقات وكذا، قلت ممكن غادي تعالج من عند شي واحد. مده عامين في الاخر عاود ظهر واحد الفيديو اخر مرة، قلت وهاد السيدة هادي غبرات صافي، قلت انا واش تعالجات. في الاخر عاوتاني بان عاوتاني فيديو بلي ان والو ما كاين حتى شي علاج. شحال من واحد جا عندها صافي تما فين عيطت ليها، قلت لها واش والو ما كاين حتى شي علاج من ديك الساعة حتى دابا؟ قالت لي ودي والو. قلت لها واش ما عمر جبتي السحر تاعك؟ قالت لي لا غير الرقية وكذا وكذا. صافي جيت عندها، الطريقة كيفاش كنخدم راه عارفينها الناس ديال الجبانيه، درنا جبانيه عطاتنا بلي انها عطاتنا بلي انه السحر راه كاين، وتبعنا الجبانيه وحنا غاديين تلقينا السحر الاول. ملي لقينا السحر الاول عاوتاني درنا الجبانيه، عاوتاني عطاتنا السحر الثاني. لقينا السحر الثاني درنا عاوتاني محاولة اخرى، ما لقيناش الثالث. صافي كاينين غير جوج اسحار. لقينا في واحد البلاصة حيت ما مخالطش انا فينا بلاصة بالضبط، هي راه عارفه فين، ولادها عارفين فين. جبنا الاول في واحد البلاصة، ضربنا عاوتاني واحد شوية، لقينا السحر الاول، ومن بعد عاوتاني درنا محاولة ثانية وضربنا عاوتاني شوية على رجلينا، مشينا عاوتاني شحال ولقينا في واحد البلاصة اخرى، والحمد لله جبناهم هنايا للدار وحلينا الاول وحلينا الثاني. وكما كتشوفوا هذا الشيء اللي لقينا فيه راه والله العظيم الا الله يغفر لهاد السيدة اللي قالت هذا الشيء هذا وصافي. راه في الكشف كلشي كيبان، ملي كدير الكشف كما قلت الناس اللي.